موراها في عام 2000 نولان لم شوية budget، خدم مع des studios، 9 مليون budget، acteur soi-disant شوية معروف. جي بيرس. Exactement. شوية معروف. شوية معروف، شوية معروف. وكاري ان موس. Exactement. Trinité تاع بليد ماتريكس. تاع ماتريكس. Donc هذا le film حسينا vraiment ب la patte تاع نولان. هذا le film ماشي نشوفوا timeline واحد، ماشي زوج، حنشوف plusieurs timelines. كاين عندنا noir et blanc، عندنا en couleur، ما نقدرش نسبويليكم، لكن قصة الفيلم تدور على واحد اللي عنده واحد la condition، ينسى شوية باش يتفكر يتصور، يكون يحقق 15 minutes اللي Voilà. يدير واحد العملية تحت تحقيق تاع واحد القضية معينه، ما نحبش نسبويليكم واش يصرى. Donc هذا الفيلم هو نقدروا نقولوا اللي ماركا، ولا هو اللي قال annonça الناس وشنو هو كريستوفر نولان.